زينب الكبرى من مطلقة العشاء ستر نريد جوان قرآن قتل إنسان حسين يمتلك زينب الكبرى قتل إنسان زينب الكبرى للشهداء كربلاء لتنك كسر جمعة يعطي سيادي لا سيلتسيني يا باز علي لا سيلتسيني نون بسوي تغنى باكل شنجن كلك سو أكبرين سو عباسين حسين قوين حجوبانات للا فاسي كسبر بونا كبونا ويمنا وقبنزين زينب الكبرى يجابو كجلقا يدون بابا بچيك بنين من خبر لا ايوه بچيك بجعبر من السكينة سرجا سبحانه كربلاء حدود يتوننا نداء بابا شزبنني جليني ما بسلقمي يسجل ما يرشد دواء بمن عزيز كرشد سلقم أبا مظلوم كربلاء حلقون بذكلا يا أختي إلي سيما تجويا نيد الله جوك كلا جوك يسجل لني تأمر لني بسيط زينب الكبرى جازنا سجيني جاب كله بابا للنا كسر جمع من كذا شوك شيء بس مزين سومن يا لا تساب تبغى ببادي إن ما يبصر بتبغى ببيكا سر بلا جفون بفنن كذا ما ميدان يوزس كذا سبا يعني تعمل لسه بسكينة ما تسوونه نعم براد عجز يقدر من ننجده يا سر مكهنكوه لكسان بمتك سكينة إلي بريسة لا نجي كربلاء ولا وزيارهم الذين ظلموا على محمد من يمن قلب ينقلبون متوجه زيارة السلام عليك